السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هاد النهار هذا جبت لكم واحد الوصفة اللي هي زوينة وسهلة بزاف ودغيا كتوجد، la soupe ديال القرعه، وفيها واحد المكون سحري اللي كيجيبها بنينه بنينه بزاف اللي هو الزعتر. وكلكم عارفين ان القرعة كتوالم بزاف مع الزعتر. ندوزو للمقادير. بالنسبة للمقادير، غادي نحتاجو بصله مشلضه، غادي نحتاجو بطاطا مقطعه مكعبات. الا كانت عندكم بطاطا صغيرة ديروا جوج، ولا كانت عندكم بطاطا كبيرة ديروا غير وحده. وبالنسبة للقرعه، الا كانت عندكم القرعة صغيرة ديروا ثلاثه، ولا كانت القرعة كبيرة ديروا جوج كبارين. بالنسبة للعطريه، غنحتاجو الزعتر، غير انا طحناه رقيق بزاف، غنحتاجو الابزار والملحه، كل واحد وقياسو، وغنحتاجو الحليب، ولكن الحليب غيكون هو اخر مكون غادي نستعملوه في الوصفه. من موراها غناخذوا طنجره ماشي cocotte، donc هاد la recette هادي غادي غير غتغليوها في الطنجره. غناخذوها، غنديروا فيها زويته، انا درت زيت الروميه، بامكانكم ديروا الزبدة كما بامكانكم ديروا الزيت البلدية اولا تخلطوا بيناتهم الا بغيتو. غنحط الخضرة ديالي كامله، البصله، البطاطا والقرعه، وغنزيد عليهم حتى العطريه، وغادي نشحرهم مزيان تقريبا واحد 5 ديال الدقائق، حيت ملي كنشحروا الخضرة ديالنا قبل ما كنزيدوا عليها الماء كتطلق البنه ديالها، اما الا زدنا عليها الماء نيشان ودرناها نيشان تسلق غادي تجي باسله شي شويه. وبعد ما تشحرنا الخضرة غادي نزيدو الماء سخون باش la soupe دغيا طيب، ما تاخذناش الوقت بزاف، وما نديروش الماء بزاف، حيت كما عارفين ان القرعة واحد الخضرة اللي هي كتكون شاربه الماء، يعني غادي تطلق لنا الماء فاش غنجيو نطحنوها. وبالنسبة la durée ديال الطياب، غنخليوها طيب واحد 15 حتى ل 20 دقيقه. فاش تبان ان البصله دبلات، مثلا غنهزو موس ولا فرشيطه وغادي ندخلوه في بطاطا اولا في القرعه، غنلقاوهم déjà هاريين، ديك الساعات غادي نهزوها وغادي نطحنوها directement في Moulinex، ما غنخليوهاش تبرد. وبعد ما نطحنوا la soupe غادي نردوها في نفس الطنجره اللي كنا سلقنا فيها الخضره، وغنخليوها تغلي واحد 5 حتى 7 ديال الدقائق. في الاول فاش غادي نخويوها غادي نزيدوا عليها الحليب ديالنا، داك النص كاس اللي درناه، ومن موراها غنخليوها تغلي، غدير لنا واحد الكشكوشه في الفوق. donc غنخليوها تغلي حتى تحيد ديك الكشكوشه البيضاء اللي غتكون عندنا في الفوق ديال la soupe. une fois تحيد الكشكوشه كيعني ان la soupe ديالنا راها واجده. وبالنسبه للقوام ديال la soupe، الا جاتكم شي شوية ثقيلة بزاف تقدروا تزيدوا فيها شوية ديال الماء فاش تكونوا غطحنوها، وإلا جاتكم في القوام هو هذاك، كتجي ما بين خاتره ما بين ماويه، خليوها هكاك. donc بالنسبة للقوام تقدروا تحكموا فيه، الا بغيتوها كيف جاتني انا ما تزيدوش الماء، وإلا بغيتوها تجيكم شي شوية خفيفة تقدروا تزيدوا شوية الماء كما تقدروا تزيدوا الحليب. وهكا كتكون وجدات la soupe ديالنا ديال القرعة وبطاطا مع الزعتر، vraiment لذيذة بزاف. جربوها راه غتعجبكم وغتعجب وليداتكم، surtout الا ما كانوش كيبغيو ياكلوا لكم القرعه، راه ما كيجيش فيها داك le goût ديال القرعة اللي هو مجهد. وكنتمنى تكون الوصفة عجباتكم وبالصحه والراحه. واللي جرب هاد la soupe هادي يخلي لي في les commentaires كيفاش جاتو. ايوا نخليكم على خير، وان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو جديد وفي شي وصفه جديده. bye bye.